Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien, d'accord? Maintenant, on va commencer avec le mouvement curviligne. Je fais le mouvement rectiligne. Maintenant, curviligne, haraka al-munhaniya. D'accord? Donc, la première des choses, haraka munhaniya, c'est-à-dire la trajectoire me touche une ligne droite. Et trajectoire maïch une ligne droite, c'est-à-dire c'est un mouvement curviligne. D'accord? هذا du principe نبداو بهذا التعريف. X, Y, Z. Je vais juste prendre un exemple, d'accord? Maintenant, on dit par exemple, هكذايا. اوكي عندي هنايا M0 راح من M0 بدا يمشي هكذايا لحق لهنايا M1 بعد عاود ولا فات على M0 والحق لهنايا M2 ابخي كمل لا تراجيكتوار ديالو منا مازالت مستمره داكوغ دونك هنا وين راهي اورينتي لورينتاسيون راهي هكذايا هاوليك الاكس الايكغيك والزد هذه هي لورينتاسيون معناها اتجاه الحركه هذا هو اتجاه الحركه هو هذا معناها اذا مشى في هذا لو سونس هكذا مع هذه مشى هكذا ستادير هكذا وي هكذا اذا مشى لي هكذا ستادير راهو او سونس بوزيتيف اذا مشى لي هكذا معناها نيجاتيف داكوغ دونك انا واش يخليني نستنتج انه S1 بوزيتيف S1 non S1 c'est négatif et le S2 c'est positif. Pourquoi? Parce que من M0 لل M2 جاتني la distance parcourue positive ومن M0 لل M1 راهو عكس اتجاه الحركة معناها نيجاتيف. هذا الأس شغل هو الإكس ديروها في بالكم الأس هو الإكس دونك نعرفوا شنو هو الأس داكوغ دونك هنايا واش عندي حنا قلنا بليك لا فيتاس اصلا كي نحسبوها لو تو دو فارياسيون دو فيكتور دو بوزيسيون من الاو من لوريجين حتى ام لا بوزيسيون هذا اللي يهمني لو فيكتور دو ديبلاسمون ما يهمنيش دونك اللي تهمني هي لا ديستانس باركورو قلنا بلي لا ديستانس باركورو باغ اكزومبل في الريكتيلين كي درناها تكون عندي يمشي من الاو للام 1 تكون ديستانس كبيره قطع مسافه كبيره ابري باغ اكزومبل الام 2 تكون لهنايا دونك من الام 1 مشى لام 2 عاود قطع مسافه كبيره علاش بوخوا باسكو هنايا هاي ليك المسافه اللي قطعها باش ولا من الام 1 لام 2 قطع هذه وزاد لهذه دونك انت في بالك تجي كبيره مي نو مش كبيره علاش خاطر الحساب تاعنا بارابور لوريجين دونك هذه هي الاكس 1 وهذه هي الاكس 2 لوريجين او هي المرجع تاعي هنا لو فيكتور دو بوزيسيون من الاول للام 1 هاوليك لو فيكتور دو بوزيسيون من الاول للام 2 هاوليك انا كي نجي راح نحسب لا فيتاس هي لا ديريفي تاع فيكتور دو بوزيسيون معناها هنايا هنا جوستومون لا ديستانس كي راح نحسبها تجيني الاكس الاولى لا ديستانس المقطوعه الاولى اكبر من الثانيه تقولي كيفاش يا اخي نعمو الاولى ونزيد الثانيه حتجي اكبر منها جوستومون لو كان جات منا في نفس اتجاه الحركه راح تكبر مي عاد جات في عكس اتجاه الحركه سي بور سا صغرت ولات بالنيجاتيف اوسي نتوما شفتوا ان ديستانس باركور المسافه سالبه نو هذاك السيني سالب دليل على انه راهي تمشي عكس اتجاه الحركه فاتت لوريجين ولات بالعكس سي سا داكوغ لا ميم شوز ايسي دونك انا عندي منا من الام 0 للام 1 المسافه المقطوعه منا راهي نيجاتيف قلنا الاس هي نفسها الاكس داكوغ راهي نيجاتيف بوركوا باسكو راهي لو سونس كونترير هنا او كونترير هنايا راهي بوزيتيف بوركوا باسكو من الام 0 للام 2 سي سا راهي بوزيتيف شو من الام 0 للام 2 جات صغيره بارابور من الام 0 للام 1 كبيره بالقيمه المطلقه لا فالور ابسولو دونك ستادير سيني بوزيتيف اوكي دونك هنا واش نستنتج si la trajectoire d'un mobile M est connue, إذا كان المسار معلوم, on peut, la première des choses, l'orienter dans le sens arbitraire, le sens. La deuxième des choses, choisir un point origine, M0 fixe sur cette trajectoire, qui m'a M0. Pourquoi? Parce qu'il m'a connu في الريكتين باغ اكزومبل نقول لك هذا هو الاو لوريجين من ام 0 تبدا الحركه من هنايا ام 0 تروح لام 1 تعاود ترجع لام 2 ما تبداليش منا هذا المعلم اللي نحسب به لا ديستانس اما البديه منين من ام 0 سينو الام 0 يكون منطبق لي على الاو كيما كنا نديرو في لا بروميير فيديو داكوغ دونك حنا نخيرو اسكو الام 0 تنطبق على الاو ولا نو داكوغ المهم نبداو نحسبو من الاو la troisième des choses هي choisir une unité graphique معناها l'unité اللي راح نخدمو بها شو هالوحده تكون عندي لي فيكتور يونيتا وراح يكونوا عندي بزاف باسكو هنا جوستومون منحنيه مش حتكون عندي باغ اكزومبل على الاكس برك ولا على الايكاك برك هنا في الكارتيزيان باغ اكزومبل تولي لي اكس والايكاك والزد تكون ان بلان ابري تولي لي اون سورفاس
ولا ان فوليوم. من بعد aussi راح تولي عندي راح نشوفوهم لي كوردوني جوستومون دون هاد لا فيديو. راح نشوفو الموفمون كورفيلين بلس في الموفمون كورفيلين راح نعرفو لي تيب دو روبير لي كاينين. دونك كاين كارتيزيان نعرفوه ديجا صاي ما نعاودوش نوليو ليه. راح نولو لا باز دو فريني هذه هي اللي دوكا راح نديرها. ابري راح ندير لي كوردوني بولار. ومن بعد كا السيلندريك عندهم علاقه بالبولار. راح نزيد عفسه صغيره برك في البولار تولي لي سيلندريك. داكوغ. دونك هذه الاس اللي مسموحه نهضر عليها اللي هي نفسها الاكس لا ديستانس باركورو نسميناها اس. سي كوا الاس؟ هذه سي لابسيس. لابسيس باردون l'abscisse تكتب هكذايا. oui j'ai fait une erreur, c'est juste c'est une erreur de frappe puisque tu n'as en même temps. D'accord, donc هنايا عندي l'abscisse S c'est quoi? l'abscisse curviline S du point M قلنا هي هذه المسافة المقطوعة سي سا. انا مادام المسافة المقطوعة ما راهيش عبارة عن خط مستقيم ما تكونش عندي ديستانس اكس تكون عندي باغ اكزومبل قوس سي سا. راح نخدم في شكل ساهل اللي هو سيركل. نفرض هذه هي ثاني منحنية هاي انحناء هاوليك الانحناء نخدم بالربع سي سا. دونك عندي هنايا ام زيرو عندي هنايا ام ان. داكوغ اوكي. دونك هذه لا بروميير دي شوز. عندي تيتا. داكوغ تيتا. وعندي الار اللي راه يمشي به. دونك سي كوا لو اس؟ الاس هي هذه هذا القوس طول هذا القوس اس. هنا ما راهوش مستقيم هو عبارة عن قوس راه منحني. كيفاش نحسبوا هذا القوس؟ داكوغ. دونك maintenant لا بروميير دي شوز نعرف باش نحسبوا. اوكي دونك الاس est égal r fois θ. هذه r fois θ كيما باش نفهموا حنا باغ كان عندي مستطيل باش نحسبوا المساحه تاعو. طول في العرض هنا اوسي هنا القطر في زاويه سي سا. باش تحفظوها باش شغل تجي عندها علاقه شويه. هنا مثلا باغ اكزومبل اكس ايكال نضربوا اكس ايكال هذوكا هادو شوفوا هذا يتغير وهذا يتغير دوكا هذا شي يتغير لي هذا يتغير وهذا لا يتغير معناها اخ فوا تيتا سي سا. باش سي جوست هذه ما راهيش كاينه في العلم يعني مي جوست يعني مقاربه باش تحفظوها. سي اخ فوا تيتا سهله اخ فوا تيتا. مانتنون لا فيتيس كنا حنا كي كان عندي في الريكتينغ واش كان عندي باغ اكزومبل الاكس مسافه المقطوعه بداله تي نشتغلها تخرج لي الفي بداله تي يزيد نشتغلها تخرج لي الا بداله تي لاكسيليراسيون لا ميم شوز يزيد. دونك الاكس هذاك شغل عوضناه بالاس بلابسيس كورفيلين معناها الفي هو شنو هو مشتق تاع الاس. دونك سي لا ديريفي دو اس بارابور لو تي. اوكي دونك سي كوا كي نشتق هذه الار كونستون راني في سيركول ار كونستون تيتا هو اللي يتبدل دونك تيتا بريم سي سا. l'accélération c'est quoi? L'accélération par rapport au t c'est la dérivée de v par rapport au t. d'accord, c'est quoi? l'r يقعد ثابت و deux fois la dérivée deux fois تاع θ par rapport au temps deux fois c'est-à-dire l'r constant هذه راه نشتقها c'est-à-dire deux fois deux prime. d'accord إذا بدينا منا نشتقتو لهنا نعاود نشتقتو لهنا الار كونستون تاع هي اللي راني نشتق فيها شاك فوا. اوكي maintenant هذا الا لاكسيليراسيون هذه عندها دو كومبوزون. اذا بدينا نشوفو كوم ان فيكتور الا كوم ان فيكتور عنده دو كومبوزون عنده الا ان بلس الا تي. هادو الا تي هي طونجونسيال والا ان l'accélération normale ou la composante normale c'est ça. هادو واش نسموهم هادو التيب دو كومبوزونت نسموهم لي كومبوزونت intrinsèques. d'accord d'accord. Les composantes intrinsèques, d'accord, c'est-à-dire l'AT واش نسميوها tangentielle c'est ça. tangentielle dirigée كيفاش tangentielle معناها المماسية عند المماسية والنظمية. donc المماسية dirigée dans le sens de mouvement le sens du mouvement. d'accord. et pour l'AN كيفاش تكون l'AN تكون dirigée aussi vers le côté. d'accord le côté هذه concave le côté concave
de la trajectoire. دونك الان تكون متجهه نحو تقاعد المسار، والاتي تكون مماسيه، تكون كيما لا فيتيس، تكون في نفس جهه الحركه. سي سا. اوكي. دونك كيفاش راح نرسمها؟ اون فا فوار. بون الان هذايا نو الاتي كيفاش راح يكون؟ الاتي يكون محمول على الفي. عندي هذا الاتي، علاش؟ باسكو هو قلنا بلي طونجونسيال تادير مماسي اون ميم طون في نفس اتجاه الحركه. اذا هو شنو هو؟ كوم لا فيتيس تاني. دونك الفي لاكسيليراسيون واليو تي محمول على نفس المنحى، هنا نفس الخط. الفرق فقط راح تكون في لا فالور، القيمه سيتا لا كومبوزونت. اوكي. حنا لا فيتيس علاش؟ باسكو دونك كي نرسم راح نبسط الشكل اكثر، مش حنخدم بالشكل هذا الاولاني. داكوغ. je vais simplifier beaucoup plus. D'accord. donc واش عندي par exemple je prenais d'accord. donc عندي نرسم قبل la trajectoire. c'est ça. donc la trajectoire عندي هكذايا par exemple غلط هكذايا. oh là là معليش سكمها. c'est ça. اوكي. دونك عندي هاد لا تراجيكتوار. اوكي. هذا لو بوين هذايا نسميوه الام. اوكي. مانتونو حنا في الام كيفاش نرسمو لا فيتيس؟ لا فيتيس كيفاش موالف نرسموها؟ كيفاش تكون لا فيتيس؟ تكون مماسيه. باغ اكزومبل عند هذه النقطه تكون هكذا، هذا المماس هذا هو الفي. سي سا مماسي. عند باغ اكزومبل النقطه لهنايا يجي هكذايا، عند النقطه لهنايا يجي هكذايا، المماس شعاع في، تعرفوه يا اخي. اوكي. دونك هذا الفي يجي محمول على هذا مماسي، معناها طونجونسيال، ستادير هذا الخط عنده هنا لا فيتيس عندها القيمه تاعها لهنايا، استنادا لواش؟ استنادا لان فيكتور يونيتير نسموه يو تي. اوكي. يو تي نحسب قيمه لا فيتيس شحال كاينه. اوكي. هذا اليو تي ستادير لو فيكتور يونيتير طونجونسيال. داكوغ. دوكا انا عندي الفي يكون مماسي، وقلنا بلي الاتي لهنايا اتي طونجونسيال اوسي تكون ديريجي وتكون طونجونسيال وتكون ديريجي دون لو سونس دو موفمون. صافي اليو تي والفي والاتي محمولين على نفس الحامل، لا فيتيس مماسيه، وهذا اليو تي هو لو فيكتور يونيتير تاع لا فيتيس باش بها نحسب شحال كومبوزونت. باغ اكزومبل لا فيتيس تقولك 2.3 متر، سادير هذا واحد، هذا 2 وهذه شويه 3، صافي 2.3 متر. داكوغ. هذا نقيسوه به كيما نقولوا. ساي بوغ الاتي قلنا بلي محمول على نفس الفي. اوكي. مام تقدر تكون عنده المام فيكتور يونيتير اللي هو اليو تي. وي. واش عندي كوم اون اوتر شوز؟ عندي الا ان. دونك هذا الا تي والا ان واش قلنا الا ان باش يكون فيغ لا كوتي كونكاف دو لا تراجيكتوار، نحو تقاعد المسار. باغ اكزومبل عندي هاوليك هذا هو الار. سي سا. هذا لو بوين تاع لوريجين. دونك هذا هو هكذايا، هذا هو الا ان. اوسي تكون عنده لو فيكتور يونيتير تاعو يو ان صغيور باش نحسبوا به شحال قيمه الا ان، ونعرف شحال قيمه الا تي. هذا واش يسمح لي نرسم؟ يسمح لي نرسم لاكسيليراسيون، باسكو عندي الا ان والا تي. بون باغ اكزومبل كان يمد لي بلي الا تي هاو القيمه تاعو والا ان هاي القيمه تاعو، هاني رسمت الا. داكوغ. سي سامبل. اوكي. دونك راح نروح للكتابه. واش لازمني نكتب؟ واش لازمني نعرف وسي؟ اوكي. دونك واش لازمني نعرف؟ لا فيتيس
قلنا تكون لا كومبوزونت تاع الفيكتور معناها القيمة تاع الفيكتور قيمة مطلقة ما تكونش عندها سيني فوا اليو تي لو فيكتور unitaire c'est-à-dire اليو تي est égal v. اوكي دونك واش عندي الفي دونك هنا اليو تي واش تساوي اليو تي واش تساوي الفي sur le vecteur unitaire هكذا sur la composante. C'est-à-dire le mouvement ne change pas de sens. علاش باسكو عندي دونك اليو تي هذا ثابت سي سا اليو تي واش يساوي مادامو ثابت يساوي في sur la composante تاعو بالقيمه المطلقه. اوكي دونك عندي اليو تي كونستون ثابت حنا نخيروه باغ اكزومبل شعاع الوحده نقولوا بلي هذا هو شعاع الوحده خلاص ثبتناه وهذه القيمه تاع الفي لا فيتيس بالقيمه المطلقه معناها تكون توجور بوزيتيف داكوغ بوزيتيف سيتادير الفي هذا واش راح يكون هذا بوزيتيف هذا راه بوزيتيف ولا جو سي با نيجاتيف باغ اكزومبل كان ما نديرش يو تي منا نديرو يو تي منا نقدر ندير يو تي منا اذا كان باغ اكزومبل لو بوين اللي راح يتغير ليه يكون راح ما يمشي هاك راه يمشي هاك وانا في لو سونس دايره هذا هو البوزيتيف وراه يمشي هاك سواء تولي نيجاتيف اليو تي راح يولي نيجاتيف داكوغ دونك السين تاع اليو تي يعني فيكس وهذا الفي يكون توجور بوزيتيف معناها هذا عنده كيما هذا لو ميم سين ستادير لو ميم سونس داكوغ الفي واليو تي عندهم لو ميم سونس كي نخير اليو تي نخير على حسب اتجاه الحركه دونك هنا كان يتحرك لي هكذا نخير اليو تي هكذا كان يتحرك لي هكذا اليو تي هكذا من هذه واش نستنتج بلي الفي مرتبط باليو تي وبلي لو موفمون نو شونج با دو سونس الموفمون ماش حيغير من الاتجاه تاعو باسكو اليو تي فيكس داكوغ مانتونون هذا الفي قلنا بلي هي في فوا يو تي هذا الفيكتور لا كومبوزون تاعو بالقيمه المطلقه كيفاش يبدا يكتب في قبالها هكذا في واش يساوي هذه تولي لي في قيمه يعني قيمه يسموها في le vecteur ut c'est ça donc هذا ال v هو شنو ال v هو justement la dérivée ds sur dt d'accord ال v le vecteur v هو شنو هو القيمة ال v fois ut اللي هو ال vecteur unitaire t d'accord tangentiel هذا ال v القيمة تاع ال v هذه منين تجي في المشتق كي نشتق ds sur dt اوكي هذه نسموها la vitesse scalaire curviligne هذه نسميوها la vitesse scalaire curviligne. D'accord. La vitesse scalaire curviligne. Pour le A, nous le A, on a la vitesse. Après, où je dis le A, on a un AT plus AN. C'est ça, un deux autres مركبات هاملك شفناهم من قبل. Ok. Donc هنا pour le AT plus AN واش تولي عندي معناها عنده مركبة مماسية AT مضروبة في اليو تي شو الوحدة يو تي بلس عنده قيمة ان مضروبة في شو الوحدة يو ان هذو لي فيكتور يو ان باش نشوفو بهم لو سونس باغ اكزومبل كيما هنا عندي اتي هاوليك ولا ان هاوليك وهنا كيما مديت لكم ليكزامبل عطيت لكم باغ اكزومبل هاد القيمة هي اتي دونك هاد القيمة اتي مضروبة في اتي فيكتور ولا نسميوها يو تي فيكتور هاوليك يو تي فيكتور اوكي بلس ان هاي القيمة fois le un vecteur le ut vecteur le un vecteur d'accord ok الآتي هو هذايا هذه هي الآتي ok maintenant واش عندي les expressions des composantes tangentielles et normales de l'accélération هنايا هادوما كيفاش راح نخرجهم هنا هاد الفي سهله هي قلنا مشتق المسافه بالنسبه للزمن تخرج لي هاي ليك دي سور دي تي مي كي نولي لهنايا عندي الاتي والان عندي دو كومبوزونت دونك كي راح نشتق لا فيتيس كي نشتقها تمد لي عباره وينها اللي راهي اتي وينها اللي راهي ان عندي زوج داكوغ الفي نشتق دي سور دي تي تمد لي قيمه الفي مي هنا كي نشتق الفي راح تمد لي قيمه تاع الا كومبلي مش راح تمد لي اتي وحده ولا ان وحده راح نشوفوا كيفاش نديتايو الاتي وحدها ولا ان وحدها دونك سي ان نوفيل تيتر c'est un sous-titre d'accord donc les expressions des composantes
tangentielle est normale de l'accélération d'accord. نعاود نولي v هو القيمه تاع v فوا ut. هذه اللي راح نبدا بها. هاي لك كيما مقبله قلنا دي سور دي تي تمد لي الفي، دونك هذه الفي هي اللي نبدا بها، هذه اللي راح نشتقها باش نخرج لنا ا. داكوغ، دونك عندي لا كون فيكتور نشتق دي في. هذه لك شوفوا واش عندي هنا لا فيتيس كوم ان فيكتور، دونك باش نخرج لاكسيليراسيون كوم ان فيكتور نشتق هذا الفيكتور فيتيس. داكوغ، هي لو تو دو فارياسيون دو فيكتور فيتيس. انا نشتق لو فيكتور الفي هذه قيمه السرعه، القيمه كقيمه فالور راهي تتغير، والاي تي طونجونسيال راهو يتغير اوسي. بوركوا؟ باسكو هنايا اذا خيرت هذا البوان ام الاي تي هاوليك ماماسي، اذا خيرت هذا البوان لو اي تي هاهو، اذا خيرت هذا البوان لو اي تي هاهو، يمشوا مع السرعه مع لا فيتيس. الفيتيس توجور تكون مماسيه بيان سور، هي ثابته من حيث واش؟ من حيث انها مماسيه وفي نفس اتجاه الحركه. لا بصح كي نجي نشوفوا المماس راهو يختلف من نقطه لاخرى. اتجاه الحركه اوسي باغ اكزومبل منحنيه هكذا، هنا تكون هكذا، هنا تكون هكذا، هنا تكون هكذا. داكوغ، دونك راهو يتبدل سي سا. دونك كي نشتق هنا كي شغل نعتبرها في دون المات دو فونكسيون في زوج يكونوا فاريا، في زوج متغيرين. دونك عندي لا فونكسيون الاولى لا فونكسيون الزوجه. انا المشتق تاع دالتين هو المشتق الاولى في الثانيه زائد المشتق الثانيه في الاولى. دونك سي لا ديريفي مع الاول تاع دي في sur dt fois ut après plus le v هو اللي نخليوه ثابت، ولا ديريفي تاع dut sur dt. داكوغ، هذا السؤال du v sur dt. دوكا واش راح ندير؟ راح ندير واحد العفسه، يعني واحد الخدعه نستعملوها بزاف حنا باش نسامبليفيو، اللي هي نضرب في الدي اس نقسم على الدي اس. شغل ما درت والو، خرج دي اس على دي اس هي وشنو هي؟ واحد. داكوغ، شغل ما درت والو. لو كان راكم تشوفوا تلاحظوا لهنايا دي اس سور تي تي وشنو هي؟ هي الفي دي اس. هاي لك معلوم كنا قلنا بلي نشتقوا دي اس سور دي تي واش تمد لي الفي. اوكي، دونك هنا دي اس سور دي تي هي نفسها الفي. نعاود المشتق الاول في الثاني زائد الثاني في المشتق عفوا المشتق الاول في الثاني زائد الاول في المشتق الثاني. سي سا. دوكا هذه واش درتها كوم اون كيما نقولوا تشيب خدها برك، ضربت في الدي اس وقسمت على الدي اس، شغل ما درت والو. مي دوكا نسامبليفي دي اس سور دي تي هي نفسها الفي، سي سا، هي نفسها الفي. صافي، واش مش راك راح تكتب لي الا راح نعاود نكتبها، هي عباره عن دي في سور دي تي فوا اليو تي بلس واش عندي الفي في الفي، هي عباره عن في مربع على، شوفوا، على الرو فوا او ان. قولي منين جبتي هذه؟ دونك الفي في الفي في مربع باينه. مانتونون تقعد لي دي يو تي سور دي اس انا نعوضها باليو ان فيكتور سور رو. هذه اون لادميترا هكذايا، اون لادميترا. هذه كاينه قاعده اون ادميترا معناها نتقبلها كيما هي. اون ادميترا وشنو دي يو تي مشتق تاع دي يو تي بالنسبه للدي اس. داكوغ، مشتق تاع دي يو تي شويه هذا طونجونسيال بارابور دي اس لابسيس واش يكون؟ هو يساوي واحد على رو فوا او ان. هذه قاعده نقبلوها كيما هي ونعوضها هنا قباله. دونك الفي في الفي هي في مربع والدي يو تي سور دي اس. دونك هنا ديت هذه ديتها هي في مربع. تقعد لي هذه نديرها بنوتر كولور سي سا. تقعد لي هذه دي يو تي سور دي اس نتقبلها كيما راهي نعوضها سي يو ان سور رو. داكوغ. هنا عندها اون ديمونستراسيون خاصه بها، اذا حبيتو ندير لكم هاد لا ديمونستراسيون بوزيوها لي في لي كومونتير. داكوغ، مي مانتونو ما نحتاجهاش. نعاود ندير لكم تذكير خفيف. كي تكون الرو كونستانت، الرو هذا الرو
رو كونستون c'est-à-dire راني في الموفمون سيركولير. اذا كان نصف القطر رو هدايا نصف القطر رو كونستون c'est-à-dire راني في الموفمون سيركولير دائري حركه دائريه خاطر عندها القطر تاعها نصف القطر تاعها ثابت. اذا كانت l'accélération tangentielle est égale 0 c'est-à-dire uniforme at0 معناها uniforme موفمون هذا منتظمه. اذا كانت l'accélération tangentielle ثابته وي دونك هنا راهي حركه دائريه منتظمه ولا اي حركه منتظمه. اذا كان الات هدايا كونستون ما راهوش نول راهو كونستون عنده قيمه تاعو بصح دونك هذا uniformément varié. داكوغ مانتونون قلنا دوكا واش راح ندير الضرب تاع ا فوا في هادو سون دو فيكتور. اذا كان بوزيتيف معناها اسيليري اذا كانوا نيجاتيف معناها ديسيليري ولا روتاردي. داكوغ هذا جوغ لا ميم شوز كيما في الريكتين وشنو نزيد برك كي تكون الرو كونستون ستادير سيركولار. اذا ما كانش كونستون معناها راني في الكورفيني. هذا ما كان. هذه واش سميناها سميوها الباز دو فريني. داكوغ هذه كامل واش درت انا دوكا سي كوا سي لا باز دو فريني. Chers étudiants, voilà, c'est un exemple de la base de Freinet, d'accord. Donc, ici, c'est le AT, l'accélération tangentielle, le UT, le vecteur unitaire dialo. l'AN, l'accélération normale, le UN, le vecteur unitaire dialo. Par exemple, si je vous donne un exemple, بالإسقاط على les deux تتصل لهنا. donc هذا le vers c'est le A عنده deux composantes tangentielle و normal. d'accord. maintenant هنا اتجاه الحركه كيفاش راهي رايحه هكذا هنايا في هذا السيركل هذا راهو يدور. هذا السيركل راهو يدور هكذا. هذا سي سيركل هذا الجسم راهو يتحرك هكذايا. داكوغ دونك سي بور سولا رسمنا باللي الاتي هذا دائما نحو تقاعد المسار. هذا باين نحو الاو. اوكي باغ اكزومبل الاو راهي هنا دونك هذا كيجي نحو او. مي بوغ لاكسيلاسيون طونجونسيال تكون في نفس اتجاه الحركه. دونك الحركه راهي هكذا. اذا اتي يجي هكذا يجي مماسي على هذا البوان ام يعني مماسي en même temps يكون au sens le même sens de mouvement. هنا مادام مماسي دونك يجي هكذايا. هذا ديجا هنا كاين خاصيه تقول بلي مادام هذا مماسي في نقطه واحده للدائره معناتها راح يكون عمودي على نصف القطر. هذه باش يسهل لكم كي تجوا ترسموها هنا هذا مع هذا عمودي عليه. داكوغ سون بيربونديكولار. ماتونون في هذا السيركل لا عندي لو بوين هنايا. هذا السيركل راهو يدور هكذا. هذا السيركل راهو يدور هكذايا وهذا السيركل راهو يدور هكذايا. داكوغ هادو دو سيركل منفصلين. اوكي دونك كيفاش راهو يمشي هذا البوين هكذا. دونك الاتي تجي هكذا في نفس اتجاه الحركه مماسي ثاني والان توجور للداخل. عطينا اكزامبل اتي تكون عنده هذه القيمه والان هذه القيمه معناها بالاسقاط يجيني الان لهنايا. هذا هو الان نرسمه. بيان سور اتجاه الحركه توجور يمدوها لك بيسكو في هو في فوا le UT le vecteur unitaire. donc ça veut c'est-à-dire le V vecteur تاع la vitesse مع le vecteur unitaire UT يكون عندهم le même sens. en même temps AT هو في نفس اتجاه ال UT donc AT وال V عندهم le même sens c'est ça. d'accord. هذه par exemple تكون سلسله هنا في الوسط. باغ اكزومبل هذه دائره هذا محرك ميكانيكي فيه دواره من سلا في الوسط. دونك الجسم راه يمشي هكذايا وكاين الجسم راه يجي هكذايا. باغ اكزومبل رسموا لي هذا المسار هكذا. ما يهمنيش هذا الجسم وشنو انا واش يهمني هنا الحركه كانت هكذا الدواره الحركه هنا كانت هكذا الدواره. واش رسمنا الاتي والان تو ديبون لو سونس دو موفمون. هذا واش حبيت نبين. merci beaucoup pour votre attention. c'est ça c'est la fin de notre vidéo اللي كانت sur le mouvement curviligne général وتانيك la base de Freinet. الفيديو الجاي ان شاء الله راح نشوفوا les coordonnées polaires et plus les coordonnées aussi cylindriques. c'est ça. merci.